ابني يا رب، حكم من النار الوكيل. انا عايزه حق ابني، غير كده مفيش. يا رب تجيب لي حق ابني يا رب. النبي حبيبك النبي يا رب، انا عايزه حق ابني وحسم من النار الوكيل فيهم يا رب. نجيب اللي خدوا ابني وقتلوه. انا والدة ابراهيم اللي اولاد عمته قتلوه وقالوا لي حق ابنك مقتول. ما صدقتش ان ابني اتقتل. انا والدة ابراهيم اللي اولاد عمته قتلوه، حسم من النار الوكيل فيهم يا رب. ابني غرقان في دمه مقتول على الطريق، وقالوا ايه، انا ما شفتوش. انا اللي قالوا لي ابن غرقان في دمه والحق يروح المستشفى. حزمنا ان الوكيل فيهم اللي قتلوا ابني، وعايز حق ابني. حزب الله ونعم الوكيل، حزب الله ونعم الوكيل، ربنا ينتقم منهم. احب اعرفكم بنفس اخت ابراهيم، لولاد عمته اقاموا بقتله، مش عندهم ولا رحمة ولا دين، ولا يعرفوا يعني ايه ربنا. لو يعرفوا يعني ايه ربنا ما كانش عملوا في كده. دي ديابة يا استاذ، دي ديابة. ربنا ينتقم منهم، هيروحوا من ربنا في ايه؟ انا كل اللي بطلبه القصاص العادل، وبقول انا في ظهر ربنا. ان كنتوا انتوا معاكوا 10 محامين، انا في ظهر ربنا وبستقوى بربنا، وربنا ان شاء الله هينصرني عليكم عشان انتوا ظلمة وكفرة. حسب الله ونعم الوكيل فيكم، وربنا هيخلي حكومتنا. وبشكر معايا السيد الرئيس. انا ببص يا استاذه، جيت من بره، كنت في الشغل يوم الواقع، فلقيت اخويا بيقول لي الحق. لقيت عربيه الحكومه واقفه بيقول لي الحق. قلت لهم في ايه يا جماعه؟ قالوا لي اخوكي مات. اغمى عليا وطلعت فوق، طلعوني فوق. بقول للماما في ايه؟ قالت لي بصي الازايز، حاجات كده يا استاذه، شويله ازايز. المهم حضرتك جيت رحت المستشفى، ركبت، لقيت اخويا غرقان في دمه، قطع له كف في ايديه يا استاذه. هو كان عامل 3 عمليات في دراعه وعنده انزلاق غضروفي في ظهره. ببص حضرتك يا استاذه، لقيت اخويا وشه ده معجون، قعد في العمليات 8 ساعات. 8 ساعات يا استاذه، لحد ما خدوا حته من المخ، استأثروا المخ. اخويا ما كانش بينطق، عايش على اجهزه ميت، ما كانش بينطق خالص ولا بيتكلم. دناه فتره 6 ايام بالظبط، مات يوم الجمعه بالليل واتدفن يوم السبت. انا كل اللي انا بطلبه القصاص العادل، عايزه حق اخويا. ربنا يكفيكوا شر المرض، ربنا يكفيكوا شر المرض. عايزه حق اخويا وحزب الله ونعم الوكيل فيهم، ربنا ينتقم منهم. حزب الله ونعم الوكيل فيهم، حزب الله ونعم الوكيل فيك يا احمد يا هاشم، انت وهاشم ابنك. حزب الله ونعم الوكيل، وسام احمد هاشم، رب حزب الله ونعم الوكيل فيه. انا كل اللي انا عاوزاه يا استاذ حق اخويا. حزب الله ونعم الوكيل فيه، ربنا ينتقم منهم. عايزه قصاص العادل من المتهمين، انا عايزه قصاص العادل من المتهمين، مش عايزه حكم. بس حسب الله ونعم الوكيل، حسب الله ونعم الوكيل. انا كل اللي انا بطلبه القصاص العادل، حق اخويا بس، مش عاوزه حاجه تانية. حسب الله ونعم الوكيل فيهم، ربنا ينتقم منهم. انا راضيه بحكم ربنا، وبقول يا رب فوضت الامر الى الله، فوضت امر الى الله. حسب الله ونعم الوكيل، انا كل اللي انا بطلبه القصاص العادل، كل اللي انا بطلبه القصاص العادل. حزب الله ونعم الوكيل، ربنا ينتقم منه. انا راضيه بحكمك انت يا رب، اللهم لا اعتراض على امرك انت يا رب. فوضت امري الى الله، فوضت امري الى الله. بس